بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي المصطفى الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أخي القارئ الكريم، سلام الله عليك ورحمته وبركاته. وهذا هو لقاؤنا الرابع حول أصول وجمع القراءات العشر. الآية رقم 19: وجوه القراءات. أو كطيب من السماء مد واجب متصل متطرف مكسور الهمزة لا يخفى ما فيه وقفا لهشام وحمزة. وقرأ ابن كثير بصلة هاء فيه بياء وصلا هكذا فيه ظلمات، ولا يخفى ترك الغنة لخلف عن حمزة في التنوين قبل الواو والياء، كما لا تخفى منه الجمع والمنفصل والبدل. وأمال ذو التساء ألف آذينهم. وأمال أبو عمرو وذو التساء ورويس ألف الكافرين، وقللها ورش بلا خلاف. وكما قلنا ونذكرك أخي القارئ الكريم بطريقة الجمع، كما قلنا نقرأ لقانون أولا، لأنه الراوي الأول للإمام الأول. فإذا قرأنا بالقصر والسكون كان معنا أبو عمرو ويعقوب، إلا إذا كان هناك مانع كهذه الآية: أبو عمرو له إمالة في ألف الكافرين، فلا يوافقنا رجح فقط، لأن رويسا له إمالة أيضا، فنقول وفق قانون رجح. وهناك ما قلناه قبل ذلك وأشرنا إليه: العطف كما قلنا موافقة ومخالفة. فهنا أبو عمرو ورويس وافقا قانون في القصر والسكون وخالفاه في الإمامة. وقلنا أن الجمع يكون من آخر الآية. فإذا خالفنا أبو عمرو ورويس خالف قانون في الإمالة، فنعطف من آخر الآية، يبقى معنا روح، ونعطف أقرب المخالفين رتبة، نعطف أبا عمرو أولا ومعه رويس من الإمامة، ثم نأتي بعد ذلك نقرأ لقانون للتوسط، لأن أصابعهم يعني في آذانهم في المد بعد الميم، وجاء من آخر الآية. نقرأ لقانون للتوسط. قراءة التوسط يوافقنا أهل التوسط، يعني نقول أبي عمرو ابن عامر عاصم الكسائي العاشر. هذه قواعد، يعني قانون في 3 أوجه معه من معه: سكون وقصر أبو عمرو ويعقوب، إلا مانع صلة وقصر معك ابن كثير وجعفر، وقصر السكون معك أهل التوسط، إلا إذا كان هناك مانع. هنا قلنا القراءة بالتوسط
معنى أهل التوسط إلا الدوريين. طبعا العطف من آخر الآية نعطف دوري أبا عمرو لماذا يكون وحده، نعطف دور الكساء من آذانهم في آذانهم والله محيط بالكافرين. نقرأ بالصدق لقالوا معنا أبو جعفر فقط، لأن ابن كثير حجز فيه ظلمات. ثم نأتي بالتوسط مع الصلة لقالون، فنعطف ابن كثير من صلة هاء فيه مع القص وصلة من الجمع. ثم نأتي نقرأ لورش بالإشباع وتوسط البدل وتقليل ألف الكافرين. نأتي بخلاد لأن طبعا الخلف محجوج في ترك الغنة ظلمات ورعد، طلعت في خلاد من قصر البدل وفتح ألف الكافرين. ثم نختم بخلف من ترك الغنة والإشباع. اقرأ القانون بالسكون والقصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. هذا وقف كاف لأنه تعلق بما بعده في المعنى. أصابعهم الضمير يعود على المذكورين، هنا تعلق معنوي، والوقف الكافي كالوقف التام الأولى الوقف عليه وعدم صلته. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. وفقنا روح يعطف أبا عمرو بالقصر والسكون والإمالة. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. معه ريس. اقرأ القانون بالتوسط مع السكون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. معنى أهل التوسط إلا الدوريين. اعطف دوري أبي عمرو من التوسط مع الإمالة. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. اعطف دور الكساء من إمالة آذانهم مع الكافرين.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يقرأ القانون بالصلة مع القصر. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. معنا أبو جعفر فقط. اقرأ القانون بالصلة مع التوسط. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. كلمة كثير صلة الهاء والقصر والصلة في الجمع. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. ورش بالإشباع مع توسط البدل مع التقليل. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. اعطف خلاد من قصر البدل والفتح. قلنا اعطف لأن خلاد له الإشباع يشبع كورش إلا أنه يقرأ بقصر البدل وفتحا للكافرين. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. اعطف خلف من فرق الغنة، يعني خلف موافق أخاه خلاد في الإشباع وخالفه في فرق الغنة. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. الآية 20. ميم الجمع لا تخفى المنفصل كلما أضاء أيضا ولو شاء مد واجب متصل مفضل مفتوح الهمزة لهشام وحمزة وقفا الأول والثلاثة قياسا الحذف مع القصر والإبدال مع التوسط والإشباع حيث لا وضع مفتوح. وقرأ ابن كثير صلتها فيه أيضا بياء الصلة
وإذا أظلم عليهم قام. هكذا يقرأ ورش بتغليظ اللام تفخيمها بفتحها بعد الله الساكنة. وقرأ حمزة ويعقوب بضمها عليهم. وأمال ابن ذكوان وحمزة والعاشر ألف شيء. وأدغم السوسي الباء الأولى في الثانية لذهب بسمعهم مع خلف رويس له الإضغام والإظهار. وأمال أبو عمرو ونور الكسائي وأبصيرهم وقللها ورش بلا خلاف. ولا تخفى صلة ورش لميم أبصيرهم لأنها قبل همز القبر. شيء مد ميم مهموز مكسور الهمزة لورش في الحالين القصر والإشباع، وإن شئت قلت توسط على قول الشاطبي مجازا، يعني 4 و6 حركات على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير في الحالين. ولحمزة وقفا والشام أيضا النقر على كل شيء، والإبدال مع الإضغام هكذا على كل شيء، وعلى كل السكون والروم. ورقق ورش راء قدير وصلا بضمها بعد الياء الساكنة. والجميع يقرؤون بالتفريق وقفا لأنها بعد ياء قدير بعد ياء ساكنة هكذا. وهذا الوجه قدير مد عارض بالسكون مضموم فيه وقفا للعشرة 7 أوجه، وهي القصر والتوسط والإشباع، وعلى كل السكون والإشمال. والوجه السابع الروم مع القصر. وحال الروم تكون الراء مفخمة. إن الله على كل شيء قدير، لأن الروم كالوصف الجمع. قالون بالسكون والقصر ينفرد. عطف دور أبي عمرو من الإمالة وأبصيرهم. عطف السوسي من الإدغام لذهب بسمعهم وأبصيرهم. يعقوب من ضمها عليهم مع الإظهار. رويس من الإدغام لذهب بسمعهم في خلفه. قالون توسط مع السكون يوافقه هشام وعاصم وأبو الحارث. عطف دور أبي عمرو من الإمالة وأبصيرهم مع وجود الكساء. عطف الذكوان ولو شيء معه العاشر. ورش من الإشباع وأظلم تغليظ اللام والتقليل ووجهي اللين. حمزة إشباع وتوصيف الراء وعليهم ضم الهاء والإمالة ولو شيء والسكت على ياء شيء. خلاد من ترك السكت. قالون صلة مع القصر معه أبو جعفر. قانون توسط مع الصلة ينفرد. ابن كثير من صلة هاء فيه مع القصر والصلة. اقرأ لقانون بالسكون والقصر
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. عطف دور أبي عمرو من الإمالة. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصيرهم إن الله على كل شيء قدير. اعطف التوسي للإدغام مع إمالة. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصيرهم إن الله على كل شيء قدير. اعطف يعقوب من ضمها عليهم بخلف رويس مع الإضغام. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. اعطف رويس للإضغام. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. اقرأ لقانون بالتوسط مع السكون. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. معك هشام وعاصم وأبو الحارث. عطف دور أبي عمرو ما لو أبصيرهم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصيرهم إن الله على كل شيء قدير. اعطف بذكوان مجمالة ولو شاء الله وفتح أبطاله. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. وافقه العاشر. اقرأ الورش بالإشباع تغليظ لام أظلم تقليل أبصارهم واللين قصر.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. إذا وصلنا كلمة أبصارهم يكون لنا الإشباع أبصارهم إن مع الصلة. أعطف حمزة من الفتح والسكن مع الإشباع مع ضمها عليه. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صوت السكت خلاج. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. اقرأ القانون بالصلة والقصر. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. وافقه أبو جعفر. أعطف للكثير من صلة هاء فيه مع الصلة والقصر. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. قانون الصلة والقصر. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. آية 21. يا أيها همزة متوسطة بحرف النداء الزائد يا لحمزة وقفا الأوجه الثلاثة وهي التحقيق مع الإشباع يا أيها
والتسهيل مع المد والقصر، والمد أولى أخذا بالأصل. يا أيها، والتسهيل والقصر أخذا بالتسهيل يا أيها. ولا إمالة لدور أبي عمرو في ألف الناس لأنها مرفوعة ضمها، ضم السين يعني رفع. ميم ربكم موصولة بالضم للجميع لأنها قبل ساكن وبلا واو، ربكم الذي. وأدغم السوسي القاف في الكاف إدغاما كاملا، إدغام متقاربين كبير. الذي خلقكم، وهذا هو الأظهر، وإن كان قد روي وجه الإدغام مع بقاء والاستعلاء في صيغة القاف الذي خلقكم، ولكن الأقوى الإدغام الكامل، ولا تخفى منه الجمع. الجمع قانون بالقصر والسكون يوافقه دون أبي عمرو ويعقوب، دون أبي عمرو ويعقوب، قانون صلة مع القصر. معه ابن كثير وأبو جعفر، عطف السوسي من الإدغام، قانون التوسط مع السكون. معه دون أبي عمرو وابن عامر وعاصم والكسائي والعاشر، قانون صلة مع التوسط. ورش إشباع معه حمزة. اقرأ القانون بالقصر والسكون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. قانون بالصلة مع القصر. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. معه ابن كثير وأبو جعفر، توصي إدغام. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. قانون توسط مع السكون. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. قانون توسط مع الصلة. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. لا رش. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. لا محمد. الآية 22. وجوب القراءات. قرأ تصيغ إدغام اللام الأولى في الثانية إدغام مثلين كبير، الذي جعل لكم، ولا يخفى النقل والشك على الموصول. وقرأ ورش بترقيق راء فراشا بفتحها بعد كسر. والسماء مد واجب متصل مفرد مفتوح الهمزة لهشام وحمزة الأول ثلاثة وقفة. بناء ماء وقف حمزة بالتسهيل مع المد والقصر. وأنزل فأخرج. وأنتم حمزة وقفا تحقيق وتسهيل، تحقيق وتسهيل.
بفتح الهمزة بعد فتح زائد. من السماء متصل متطرف مكسور الهمزة. هشام وحمزة الأوجه الخمسة القياسية، ولا تقتضي الجمع، ولا يخفى طرف غنة خلف عن حمزة في التنوين قبل الواو. الجمع قالون بالسكون يوافقه أهل السكون عدا ورش وحمزة. قالون صلة ينفرد. خلاد إشباع مع ترك السكن. ورش نقص وتطبيق رأس كراشة وإشباع. خلف سكن وترك غنة. خلاد غنة مع السكن. سوسي إدغام اللام في مثلها. اقرأ للتقوم بالسكون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. يوافقه أهل السكون عدا ورش وحمزة. قالون بالصلة. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. معك أهل الصلة ابن كثير وأبو جعفر. اقرأ لخلاد بالإشباع مع ترك السكن. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. اقرأ لورش بالإشباع والنقل وتدقيق راء فراشا. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. اقرأ للخلف بالسكن مع ترك الغنة وتفخيم الراء. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. خلاد بالسكن مع الغنة. الذي جعل لكم
الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. اقرأ الصوصي بالإضغام. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. بارك الله فيكم.